سلام les filles، سلام، j'espère que vous allez bien. جيبي كاسك تاع القهوة ولا كاسك تاع لاتاي وارواحي نحكو حكاية. اليوم رحت ديت بنتي دارت ال vaccin، تلاقيت بوحده ثم حكت لي واحد الحكاية. يا les filles، سمحوا لي لا اثرت فيكم وسمحوا لي الا طيحتوا دمعه ولا، parce que والله يا دمعتكم غير عزيزه. شوفوا les filles، عندي بزاف متتبعات من Alger، يعني صافي كي راح نقول انا نقول الكاع صافي في بلاصتها نقول القاء، باش هكا ما يبداوش هذوك les commentaires السلبيات تاع تحلبتي ومنا ومنا، هذوك غير مكان ولا خلوهم à côté وكملوا الحكاية الا راكم حابين تتفرجوها. وقبل كل شيء يا les filles، ما تنساونيش برك ب j'aime و commentaire باش هكا تطلع قناتنا وتكبر وتوصل اكبر عدد ممكن من البنات. اليوم قلت لكم ديت بنتي دارت ال vaccin، تلاقيت بوحده ثم كانت هي مطلقه. voilà، يعني هنا حبيت نحكي هذه الحكاية للبنات اللي راهم متزوجات، اللي راهم كان عندهم مشاكل زوجيه ولا، تبعوا مليح الحكاية هذه، تبعوها مليح مليح مليح. اللي راهم même رايحين يتزوجوا ديروا بالكم وردوا بالكم على رجالكم. واللي ثانيك تعرفي وحده راهي في مشاكل ولا، ارسلي لها هذا la vidéo parce que رايح يفيدها بزاف. alors كيما قلت لكم تلاقيت بوحده مطلقه في ال centre، حكات لي هذه الحكاية، قالت لي بلي انا متزوجة عندها 4 سنين ملي تزوجت. alors كي تزوجت كانت عندها زوج ولاد، طفله وطفل. voilà، خرجت من la chambre تاعها لقات راجلها يحكي مع وحده في التليفون. alors le temps اللي لقات راجلها يحكي في التليفون ما لقات ما دير، واش دير واش دير. اول حاجة دارتها هي عيطت لدارهم، قالت لهم باللي voilà راني لقيت فلان يهدر في التليفون مع وحده. قالوا لها راكي متاكدة؟ قالت لهم oui راني متاكدة، راني متاكدة وعندي les preuves، شغل شاكه فيه من قبل. voilà، هو صح كان يهدر في التليفون، يعني حاجة هذه ما كذبتهاش عليه parce que تبعت يومين وهي تتبع في الحكاية هذه تاع est-ce que كاينه ولا، ولقاتو صح وحكمت عليه des preuves هكا. voilà، ما عليناش، l'essentiel راحت هي عيطت ليماها وباباها. voilà، سمع خوها في الدار، قال لباباها تروح دوكا تجيبها لي. جا باباها ويماها جاو داوها عندهم وقالوا لها بلي ما كاش رجعه، ما كاش رجعه نهائيا، انساي هذاك الراجل، انساي هذيك الدار، ça y est خانك، الخيانة واعرة، ما راكيش مرمية، ما راكيش جيعانه، رانا هنا نوقفوا معاك، ما تخمي في حتى حاجة وما حتخصك حتى حاجة، لا انتي لا ولادك، راكي في الامان هنا، خير من عنده، خير من المذلة، خير ما ذيك. l'essentiel كبروا الحكاية وداروا منها قصة كبيرة. alors خوها للغدوه من هذاك راح دار له رفع عليه قضية خلع. هي ما كان على بالها والو، ما كانت فاهمه والو، شغل كانت في صدمة برك. راح رفع عليه قضية خلع، هي مسكينة الطفلة والله ما على بالها. كان خوها يديها toujours للمحكمة، يديها للمحامية، داها للمحامية شحال من مرة. كانت المحامية le temps اللي يتلاقى معاها يقول لها إذا حتشرطي 10 ملايين نمدلك 20 مليون، l'essentiel طلقيهم برك، ما يبقاوش مع بعضهم هذو زوج، اختي ما تزيدش تدخل لدارو. alors مشات الحكايه، راكم على بالكم الطلاق يطول. مشات الحكاية وقفت معاهم، مع يعني بينهم زوج ولاد ماشي حاجة سهلة. الراجل كان يطالب الرجوع الرجوع الرجوع، هو قال لها خليه هو يطلب الطلاق. ما لقات ما دير هي. alors خوها شغل لقاها سبه باش يجبد روحو من الحكاية، قال لها تعيطي له وتقولي له هو يطلب الطلاق. قالت له علاه؟ قالت له بلي راني عيطت له وقال لي مستحيل نطلق ونيتم ولادي زوج، parce que حتى وراني درتها وي راني درتها ومن حقي نتزوج للزواج الثاني، وانتي تبقاي معززه مكرمة في دارك، وحتى نخليلك الدار، يعني ماشي راح نحيلك الدار وماشي راح نخرج ولادي للزنقه. شغل فهمها بلي voilà راني درتها mais مانيش راح نفرط فيك، راح نحوس نتزوج وندير حياة واحدة اخرى ثانية بلا ما نفرط في حياتي معاك. voilà، فهمها هكا باللي خلاص الطلاق انسايه. Voilà، خوها قال لها شوفي يا تطلقي يا ما عندك خوك ما عندك باباك ما عندك يماك، و même كان يقول لباباه ويماه لازم تطلق. Voilà، يعني ما بدات ما تروح هي للمحكمة وتعاود تجي تروح تعجي، خوها ما عادش يديها للمحكمة والو، باباها مبغاش يديها، يماها صاي ولات ما عجبهاش الحال بعد ما طلقت، صاي ولادها جاعوا تعراو تحفاو، شي حوايج كامل صراو فيها مسكينة، حوايج كامل صراو في هذوك الولاد وفيها هي. مع طلقت جابت ورقة الطلاق مدتها لخوها حطتها له، قالها طلقتي صاي راكي مطلقة دوكا خلاص تهنيتي خلاص، خربتي دارك بيدك، ما درتيش بالك على راجلك. Voilà، خرجت هي مصدومة من la chambre تاع خوها، هذا اللي كان يقول لي طلقي راني هنا، ما عندك غير الرجال، خوك راهو هنا، ما تعيشيش في المذلة. Voilà، الصدمة هذيك déjà فاتت تاع خوها. خرجت ليماها، ماما شوفي واش راه يقول لي خويا. قالت لها عنده حق، من حقه يعني يهدر هذه الهضرة، انت خربتي دارك بيدك، لو كان غير صبرتي. راكم معايا les filles؟ قالت لها ماما وين راكي انت اللي كنتي تقولي لي ما عندك، راكي تخبطي في صدرك وتقولي لي راه يماك هنا اليوم وغدوه وحاجه ما تخصك، والى رماوك خاوتك وباباك انا راني هنا، ولادك هما ولادي، وكبدت مرتين. وين راهي هذه الهضرة؟ وين راهو خويا اللي كان يتضارب ويعيط ويزقي على راجلي ويقول بلي انا راكي عندك غير الرجال؟ وين راهي هذيك الهضرة؟ وين راهو بابا اللي كلي ما كيش شاتيه الكسرة راكي عند باباك معزة مكرمة؟ وين راه؟ بداو l'essentiel، هدرت فرغت قلبها، صرات لها مكا واحد ال période هكا تاع الجوع تاع عراش شر ما على باليش برد. L'essentiel صرا فيها، حوست على خدمة شحال من مرة، راكم عارفين المطلقة في هذا الوقت راه الناس كامل هاربه منها. حوست هكا على عروض زواج ما كاين والو، راكو عارفين وحده شغل سمعوا بها الناس، خرجت الهضرة بلي هي كانت عايشه لاباس عليها والراجل هذا حب يرجعها وهي ما بغاتش ترجع، صافيك الناس كامل خافت منها والناس كامل جبدت روحها منها. Voilà، l'essentiel مشات الحكاية، مشات هكا هكا، حبت دوكا قعدت ندمانه، في حيرة كبيرة، شغل هي اللي خربت دارها بيدها. رجال كامل يديروها، يعني ماشي حاجة غريبة، ربي سبحانه حلل ربع نساء، كيفاش هي حتنحيلو هاد الحاجة ربي دارها هي ما تقدرش تنحيها. غلطت غلطة كبيرة، غلطة عمرها. L'essentiel هنا حبيت الاستنتاج برك اللي نمدو لكل طفلة، que ce soit مقبلة على الزواج ولا حتتزوج ولا راهي في مشاكل مع عفوا ولا متزوجة ولا راهي في مشاكل يعني مع راجلها ولا مع دار ولا مع ناس دارها ولا بلاش مع n'importe quel، كل حاجة تفوت. شوفوا هذه الشمعة كيفاش تبدا تطلع في الأمواج هذوك، شوفوا ركزوا معايا، من بعد تنزل. كاك حنا نسا فوتوا بهذه المشاكل كامل، شوفوا معايا، شوفوا كيفاش راهم يطلعوا، نفوتوا مع هذه المشاكل كامل، من بعد يفرج ربي، الله يمهل ولا يهمل، تعاود تهبط هذه الموجة كامل اللحن، تعاود تهبط. L'essentiel دوكا انا حبيت نقول لكم باللي شوفوا الراجل هو سند، مهما يدير يضربك يزقي عليك ماشي مهنيك، ما راهش خدام، راهو ما عندوش دراهم، ما على باليش بطال، l'essentiel اي حاجة اي عيب راهو في الراجل، اتهلاي فيه مهما يكون، parce que لو كان عنده والله ما يخليك وما يخلي حتى يخليك انت، ما راحش يخلي ولادو. دوكا الهدف ولا الاستنتاج من هذا la vidéo، انا حبيت نقول لك ما تخربيش دارك بيدك، ما شوفي ما يدوم لك ni خوك ni باباك ni اختك ni يماك ni جدك ni جداك، هذه من الاخر. الراجل في هذه الدنيا هو الصح. دوكا تلقاي وحده ماشي متزوجة تلقايها تعاني، ما على بالك توجع ضرستها ما عندهاش شكون يروح ينحيها لها، بصح انت عندك راجل حاميك وكلش، لقيتو يخون فيا، وين ندير طريقه واحدة اخرى، نغضب. نعيط، نبكي، نحاول معاه، نشدد له، نشعف له، بصح ماشي نطلب الطلاق. نطلب الطلاق وانا ماشي هو. صافيك الا حابك تطلقي، صافي لقالك الفرصة نتاع يجبد تهنى منك. والله الا هو حاب يتهنى منك، صافي انتي مديتيوها له بيدك. لا لا حبيبتي، خمي مليح مع راسك ومع روحك. ودوكا حبيبتي روحي ديري دوش الله الله وتهلاي في روحك، واستقبلي الزوج الكريم باحلى حله، وقولوا شكرا والحمد لله على كل النعم وعلى نعمتك انت خاصة. ودائما وابدا نوصيكم ما تخلوش رجالكم لدرجة توصل بهم يولوا يحوسوا على الزواج، ما تخلوا لهمش المجال. ما على باليش، وفري له كلش، انت ديري له كلش، ما تخليلوش هكا ال vide الخلاص باش يقول نتزوج. كراهو في يدك، صافي كنتي اللي تعمري له هذاك الفراغ تاعو. وبين قوسين الراجل يحب الاهتمام، ديريه كيما وليدك الصغير باش هكا تضمنيه في يدك. ما تنساوش هدرتي كامل فيه. وبهذا العدد نكون كملت معكم la vidéo، ان شاء الله يكون عجبكم واستفدتوا منه وديتوا معلومات يعني، وطبقوا وش قلت لكم كامل. ونحبكم ونموت عليكم، وتهلاو لي في روحتكم، و bisous. وما تنساوش برك ال j'aime وال commentaire، وطلعوا لي la vidéo. ونحبكم ونموت عليكم. مواح.